السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نشوفك كيفاش نديرو رونديفو بسفارة تشيك هنا في الجزائر، امباساد دو لا ريبوبليك تشيك اون الجيري. نكتب في جوجل يعني تشيك دولة عضو في الاتحاد الاوروبي فضاء شنغن. نجي هنايا امباساد دو تشيك اون الجيري، هذه هي. نكليكيو وندخلو. نجي هنايا هذا هو الموقع الرسمي تاعهم تاع السفارة، امباساد دو لا ريبوبليك تشيك ا الجي، امباساد ريبوبليك تشيك. نجي هنايا انفورماسيون كونسولير اي فيزا. اول حاجه نروح نشوف كيفاش تيليشارجي لو فورمولير. نجي هنايا فورمولير دو فيزا شنغن، نكليكيو عليه. هنايا بياس جوانت يخرج اون فورما بي دي اف، تبغي تخرجو اون اونغلي ولا باللغه التشيكيه ولا باللغه الفرنسيه. يعني حنا جينيرالمون خرجوه اون فرونسي باسكو لي بياس جوستيفيكاتيف راح تديهم معاك الاوراق اون فرونسي، تخرجو اون فرونسي امبريميه. هذا مكان. نرجعو نشوفو لو دوسيي وكيفاش تحكم ان رونديفو. تجي هنايا دوموند دو فيزا شنغن كور سيجور، هايليك. Les dépôts des demandes de visa se feront uniquement sur rendez-vous par téléphone أو رقم الهاتف تاع السفارة. يعني تحكم رونديفو بالهاتف بالسفارة، يعني تعيط في هذا الرقم 021 23 00 56. هذه هي. Pour les retraits de passeport, le guichet est ouvert les lundis et les mercredis de 9h à 12h sans rendez-vous. يعني كي تريكوبيري لو باسبور تاعك. Nous vous informons que toutes les demandes de visa de Schengen court séjour doivent être déposées au service consulaire les lundis et les mercredis de 9h à 12h. يعني كي تحكم موعد هما يعطولك موعد بالاثنين ولا بالاربعاء، انت تختار من 9 ل 12 تاع النهار. هذه هي. نهبط هنايا نشوف الملف شافيه. تجي هنايا ليست كومين دو دوكيمون جوستيفيكاتيف ريكي اون الجيري فيرسيون فرونسيز اون انكس. تجي هنايا دير اوكي اوفرير. هذا هو، يخرج لك الملف اش تدي معاك. هنايا لو توريزم، لا فيزيت فاميليال. هذه هي. اول شيء نجي هنايا فونكسيونير، يعني اللي يخدم عند ليطا. اريتي دو نوميناسيون و اتستاسيون دو فونكسيون لي ديرني بولتان دو سالير. لي سالاريي اتستاسيون دومبلوا و كونطرا دو ترافاي ريسون، bulletin de salaire des derniers 3 mois plus attestation d'affiliation à la CNAS. يعني دي معك 3 fiches de paye, attestation de travail ou l'affiliation dans la CNAS. Pour les commerçants, تجار, justificatif d'inscription au registre commerce plus attestation d'affiliation à la CNAS plus formulaire C20 plus relevé bancaire des derniers 3 mois. هنا كاين les étudiants, justificatif de la situation sociale ou professionnelle des parents, éducation, certificat de la scolarité ou carte d'étudiant. les retraités كذلك. هذا هما يعني نفس الشيء مع الملفات الأخرى للدول الأعضاء في فضاء شنغن. تريتمون واحد، فيزا شنغن هي فيزا شنغن. هذا هو الملف، حاجة سهلة. السلام عليكم، ربي يسهل إن شاء الله.